يعني فهو وضع الكهرباء بعد المشهود يعني بالمحافظات كلها. يعني ان كان وضع الكهرباء مثلا اغلب الاطفاء 4 ب2، يعني على ارتفاع درجات الحرارة وانخفاض شو اسمه انطفاء الكهرباء هوايه. يعني هو صار له يومين هسه 2 ب2 بهاي ارتفاع درجات الحرارة هسه الحاليه، بس اغلب الاوقات يعني كان 4 ب2. يعني احنا مقررين لنا المفروض تجهيز 18 ساعة على 20 ساعه، احنا حتى 6 ساعات، 8 ساعات ما جاي ناخذ. يعني البارحة اللي صار اطفاء 6 ساعات، احكي لك هنا يعني بمنطقتنا حي العسكري والمكرمه والشهداء والجزيرة، يعني 6 ساعات جهزوا على اساس ساعتين، ما حتى الساعتين ما اعطونا اياها. يعني اعتقد ساعة وربع، يعني اطفاء 6 ساعات او تجهيز ساعة وربع، يعني غير منصف. ناشد ولا كانما احد يسمعك ولا كانما يعني بشر وقاعد تناشد. فوضع الكهرباء بالنجف كلش سيء. نطالب الجهات المعنية والمسؤولين والقائمين على مجلس محافظة النجف الأشرف أن يشوفون لنا حل، صورة حل هذه القضية الكهرباء. يعني حقيقة يعني متأذين كلش أكثر ما تتصور يعني. والله ماكو احد الناشده، الكهرباء كلش ضعيفه، وحتى لو تيجي ضعيفه، السبالت ما تشتغل لان فولتيه توصل 160، والقطوعات مو ساعتين بساعتين، 4 ساعات و6 ساعات عادي. وحتى اهل الصيانه، اهل الكهرباء هم ما جاي يلحقون على الصيانة بسبب المحولات الضعيفة اللي جاية تطق بالمنطقة.